بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا خالق يا بارئ يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مبدئ يا معيد يا بعيد يا حسيب يا بديع يا سميع يا عليم يا منيع يا حليم يا كريم يا حكيم يا قديم يا عظيم. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. يا حنان يا منان يا ديان يا مستعان يا جميل يا جميل يا مقيل يا منيل يا وكيل يا كفيل يا هادي يا بادي يا أول يا ظاهر يا باطن يا عالم يا حاكم يا قائم يا دائم يا عادل. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. يا واحد يا أحد يا صمد يا متكبر يا كبير يا علي يا شامخ يا مفرج يا ناصر يا مدرك يا مهلك يا منتقم يا باعث يا وارث يا غالب يا طالب يا تواب يا أواب يا وهاب يا مسبب. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. يا مفتح الأبواب يا طهور يا شكور يا غفور يا عفو يا نور النور يا مدبر الأمور الأسباب يا طهور يا شكور يا لطيف يا خبير يا منير يا بصير يا ظهير يا كبير يا وتر يا صمد. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. سبحان الله الحمد لله الله أكبر.
سبحان الله الحمد لله الله أكبر. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا ماجد يا واجد يا حنان يا منان يا جواد يا حليم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده يستغفر الله وأسأله من فضله. يا مسبب الأسباب ويا مفتح الأبواب يسر لنا الحساب وسهل علينا العقاب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان يسيرا فكثره وإن كان كثيرا فخلده وإن كان مخلدا فطيبه وإن كان طيبا فبارك لي فيه وإن لم يكن يا رب فكونه بكينونيتك ووحدانيتك إنك على كل شيء قدير. وإن كان على أيدي شرار خلقك فأنزعه وانقله إلي حيث أكون ولا تنقلني إليه حيث يكون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فارزقني من فضلك الواسع رزقا كثيرا طيبا وأنا خافض في عافيتك فإنه لا يملكها أحد غيرك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
اللهم أنت ينقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك وأنت الباطن فلا شيء دونك وأنت الآخر فلا شيء بعدك اللهم رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب التوراة والإنجيل والزبور والفرقان الحكيم أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إنك على صراط مستقيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أغن فلان ابن فلان من فضلك ولا تخنه منه فإنه مضطر إليك فقير إلى ما في يديك وأنت غني عنه وأنت به خبير عليم ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا إن مع العسر يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انقله إلى حيث يكون ولا تنقلني إليه حيث يكون إنك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا واحد يا مجيد يا بر يا رحيم يا غني صل على محمد وآل محمد وتمم علينا نعمتك وهنئنا كرامتك وألبسنا عافيتك يا عظيم يا الله يا لطيف يا الله يا صمد يا الله يا حليم يا الله يا خبير يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا مذل يا الله يا عدل يا الله يا خافض يا الله يا قابض يا الله يا فتاح يا الله يا قهار يا الله بحق إياك نعبد وإياك نستعين الله لا إله إلا هو الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك يا
يا عظيم يا الله، يا لطيف يا الله، يا صمد يا الله، يا حليم يا الله، يا خبير يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا مذل يا الله، يا عدل يا الله، يا خافض يا الله، يا قابض يا الله، يا فتاح يا الله، يا قهار يا الله، بحق إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو، الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته، اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته، اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. يا حي يا قيوم يا خالق يا بارئ يا مفيد، يا مدبر يا شديد يا مبدئ يا معيد يا بعيد، يا حسيب يا بديع يا سميع يا عليم يا منيع، يا حليم يا كريم يا حكيم يا قديم يا عظيم. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. يا حنان يا منان يا ديان يا مستعان يا جميل، يا جميل يا مقيل يا منيل يا وكيل يا كفيل، يا هادي يا بادي يا أول يا ظاهر يا باطن، يا عالم يا حاكم يا قائم يا دائم يا عادل. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. يا واحد يا أحد يا صمد يا متكبر يا كبير، يا علي يا شامخ يا مفرج يا ناصر يا مدرك، يا مهلك يا منتقم يا باعث يا وارث يا غالب، يا طالب يا تواب يا أواب يا وهاب يا مسبب. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. يا مفتح الأبواب يا طهور يا شكور يا غفور، يا عفو يا نور النور يا مدبر الأمور الأسباب، يا طهور يا شكور يا لطيف يا خبير يا منير، يا بصير يا ظهير يا كبير يا وتر يا صمد. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر.
سبحان الله الحمد لله الله أكبر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا ماجد يا واجد يا حنان يا منان يا جواد يا حليم يا كريم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده يستغفر الله وأسأله من فضله. يا مسبب الأسباب ويا مفتح الأبواب يسر لنا الحساب وسهل علينا العقاب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان يسيرا فكثره وإن كان كثيرا فخلده وإن كان مخلدا فطيبه وإن كان طيبا فبارك لي فيه وإن لم يكن يا رب فكونه بكينونيتك ووحدانيتك إنك على كل شيء قدير. وإن كان على أيدي شرار خلقك فأنزعه وانقله إلي حيث أكون ولا تنقلني إليه حيث يكون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فارزقني من فضلك الواسع رزقا كثيرا طيبا وأنا خافض في عافيتك فإنه لا يملكها أحد غيرك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت ينقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له. لا ثقة لي غيرك. اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك وأنت الباطن فلا شيء دونك وأنت الآخر فلا شيء بعدك. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب التوراة والإنجيل والزبور والفرقان الحكيم. أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إنك على صراط مستقيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أغن فلان ابن فلان من فضلك ولا تخله منه فإنه مضطر إليك فقير إلى ما في يديك وأنت غني عنه وأنت به خبير عليم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا إن مع العسر يسرا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انقله إلى حيث أكون ولا تنقلني إليه حيث يكون إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم يا واحد يا مجيد يا بر يا رحيم
يا غني صل على محمد وآل محمد وتمم علينا نعمتك وهنئنا كرامتك وألبسنا عافيتك. يا عظيم يا الله يا لطيف يا الله يا صمد يا الله. يا حليم يا الله يا خبير يا الله يا سميع يا الله. يا بصير يا الله يا مذل يا الله يا عدل يا الله. يا خافض يا الله يا قابض يا الله يا فتاح يا الله. يا قهار يا الله بحق إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك. يا عظيم يا الله يا لطيف يا الله يا صمد يا الله. يا حليم يا الله يا خبير يا الله يا سميع يا الله. يا بصير يا الله يا مذل يا الله يا عدل يا الله. يا خافض يا الله يا قابض يا الله يا فتاح يا الله. يا قهار يا الله بحق إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته.